فأنا على رحلة شركات الطيران، ما هي شركة سعودية. وصلت للبلد يعني من السعودية إلى ذاك المكان. أول ما وصلنا عاصفة تصفيق غير طبيعية. تصير معكم ذي بعد الهبوط؟ إيه. تحصل أكثر شيء مثل ما تفضلت في الثقافات الغربية كذا، إنه بعد ما يهبطون تلاقي التصفيق كذا، أو إذا كان في مطبات هوائية كثير وكان في خوف. لا هذاك الصراخ عاد هذا شيء ثاني. لا بعد ما ينزلون، بعد ما ينزلون. وجدت أنا الشيء هذا حتى لما سافرت كثير كراكب، إنه في الثقافة الغربية الشيء هذا موجود، الناس بتصفق. ومرة من المرات شفت إنه نفس شعبنا إحنا والعربي وكذا لما يسافرون على دولة أجنبية، نفس الطيران اللي كل يوم يشتغل من أبها إلى الرياض إلى جدة، لما يوصلون دولة غربية على طول يبتدوا يصفقوا، ماخذين الثقافة هذيك ومطبقينها على طول. يلبس الحالة. طيب ليه يطبقونها داخل الرحلات؟ بس أنا في أحد رحلاتي أحد المطارات في جنوب مصر، بعد الهبوط مو بس تصفيق، زغرطوا. حلو. فسووا جو فرايحي في الطيارة. أنا خليني أضيف شيء هنا أستاذي، ترى أكثر ما يحس الطيار بعد انتهاء الرحلة بفرحة وانبساط وفرح وفخر لما يجي أحد من الركاب يقول له ترى اللاندنج ولا الهبوط هذا كان ممتاز، تلاقيه عايش يومه كله في بهجة وفي فرح. الهبوط هو أكثر ما يعني للطيار سواء كابتن أو صار له حوالي 30 أو 40 50 سنة. طبعا ما هو تبان الحرفنة. يعني تبان في أحد كذا لمسة، يعني ما تحس يعني أكيد كلكم كذا. صحيح. والله احنا نحاول قدر المستطاع. والله ما أدري عن ياسمين بس إنه لا ياسمين إن شاء الله جيدة تمثل. لا والله ونعم، كلنا فخر في ياسمين وفيكم كلكم. فاصل وأعود لكم بعد قليل.